أعزائي أعزتي، مرحبا بكم في المعابر الصريحة وحلقتنا مع السي عبد العزيز خربوش. سي خربوش، وقفنا عند 88 بدات الرجاء البطولة وهذا شيء. غادي نكملوا. هانتوما ديتوا البطولة وتبداو تلعبوا كأس افريقيا وبداو كيعيطوا لك الفريق الوطني. دونك بالنسبة للمنتخب الوطني كنت ديجا في ليكيب اولمبيك. اولمبي في ليكيب اولمبيك، ليكيب ناسيونال اولمبيك مع السي محمد البصير الله يذكره بخير. يذكره بخير. دونك كان معايا شليحة، كان معايا حداوي، كان معايا الله يرحمه، كان معايا حداوي، كان معايا عبد الرزاق خيري، كان معايا حسن فضيل. دونك كانوا معايا اخوان ديال الدعدي ديال قنيطرة، النقيلة ديال قنيطرة، كان معايا دراري ديال الماس، دراري ديال مكناس. دونك كنا لعبنا ان ماتش كونتر سيرفيت جونيف، ربحناهم 2-0، وكان تفرج فينا الكوتش ديك الساعة سي محمد العماري. هذيك الساعة ولا في ليكيب ناسيونال؟ في 83. 83 كان في ليكيب ناسيونال. اي دونك دخلنا اون كونسونطراسيون لا سيمين دابخي، وي عيط لي سي العماري في المعمورة، كان كيشرب قهوة هو وسي محمد البصير. عيطوا لي، جيت من بعد السلام ومن بعد التحية بدا يرشدني، بدا سميتو قال لي عايز تكمل المسار ديالك، راك مزيان، درتي ان كرون ماتش كونتر لي سويس وداكشي، كمل راك غادي مزيان، وراه انسيسامون غادي tu auras ta chance en équipe nationale. Effectivement داكشي اللي وقع. لا سيمين دابري لقيت سميتي في الجورنال وجاتني لا كونفوكاسيون ديال ليكيب ناسيونال. مشيت لعبت، كنا اون كونسونطراسيون في مراكش، لعبنا كونتر نونت ربحناهم 2-0. ومن بعد نونت لعبنا في داكار او سينيغال، كنا 0-0 مع ليكيب دو سينيغال à داكار. اي دونك شكون اللي كان ديك الساعة في الفريق الوطني غارديان دو بيت؟ طبيعي هذا كنت زكي ديك الساعة، ما كاين زكي. كاين زكي، وكان ديال قنيطرة سميتو فتاح. زكي وفتاح، وكان كيعيط لي انا السي عماري. دونك في 83 كان هذا ان باساج في ليكيب ناسيونال ا. الى فالو 87 العام ديال الشامبيونا عاود عيط لي السي فاريا الله يرحمه. مهدي فاريا كان عيط لي، مشينا في البرتغال لي زيل مادير، درنا un stage de 19 jours en préparation de la Coupe d'Afrique اللي كانت en 88 في مصر. لا في المغرب. 88 في المغرب، باردون، كازابلانكا. Et donc c'était un passage qui était riche en expérience et en enseignement et en leçons bien sûr. ودابا لعبتي في الوداد، ما لعبتيش معاه بزاف. شحال لعبتي في الوداد؟ الوداد ديت معاهم من كوب دي ترون. اش من عام؟ في 81. شكون ديك الساعه كان بطاش الله يرحمه والخلفيه؟ كان بطاش والخلفيه، وكان مكوار الله يرحمه. الله يرحم. وكان شي سي احمد شراوطو. كان في المكتب. وكان المعطي، وكان معطي وريد. وكانوا اخوان اسماعيل الله يرحمه. واو. شحال لعبتي كاع في الوداد؟ اونتو عامين يمكن. عامين دو سيزون. اونتو بوتو. دابا لعبتي في الحليب؟ لعبت في الحليب. اين عام وشحال لعبتي معاهم؟ هذوك حتى الحليب جمعيه، لا ماشي جمعيه الحليب، اولمبيك. ولات الاولمبيك ديك الساعه تا هما ديت معاهم من كوب دي ترون. ديت معاهم من كوب دي ترون. سيتي en 93 كونتر لي فار غابا. ربحناهم ب3-1. كان معنا حموده، كان الله يذكره بخير، تيمومي. كان معنا تيمومي. العام جا تيمومي عندكم؟ حتى الجمعيه عايزو وزوجات وسعيد
ودغاي وقدميري سميتو عزيز اللي جوج خوتو السي محمد بكاري عزيز بكاري فضيل كنظن فضيل هذا حسن ديال المحمديه سميتو بوروين دونك عرشان مصطفى دونك الاخوان يسمحوا لي اللي ما ذكرتش الاسماء ديالهم مي غروسو مودو سيتي كانت مزيانه عند مصطفى كان كيلعب حدا وزوجات مصطفى ممارس يقولوا لي ديك الساعه عسيكري في نجم الشباب لانه هو لاعب ديال نجم الشباب اصلا داكور دونك كانت ان جروب زوين دونك انت لعبتي فيه قبل ما تبقاش اولمبيك وتجي للرجاء لان لا قبل لا بيان افون 93 en 93 دينا une coupe du trône mais في هذيك لاني j'ai درت une fin de carrière un peu malheureuse parce que c'était suite à une blessure ديال une hernie discale تما au cours des entraînements مع بلاتشي مات بلاتشي نو باقي صغير باش يموت هو الموت ما فعل كبير الله يرحمه مات بلاتشي سيتي ان غران اونترينور كان تريني معاه في رمضان وكان مسكين واخد اون كونسيديراسيون مون بلانينغ ومون امبلوا دو طون الخدمه وداك الشيء وكان كيقول لي عزيز شوف ما ترينيش مع ليكيب غتجي تريني معايا انا individuellement du travail spécifique معاه et donc كان داير لي ساعه وقت في رمضان كان سالي من الخدمه وكنجي كيتريني معايا ساعه وربع ساعه ونص ايوا au cours d'une séance كنترينيو des plongeons latéraux à droite à gauche من هنا مشيت une balle كانت كيدير اون سيري دو بال 10 ولا 12 وكتبقى دير اون التيرنونس ا غوش ا دروات دي بلونجون ا دروات ا غوش ا غوش مشيت لوحده ان بلونجون مشيت ليه وبقيت في هذاك الوغ كيتسنى لي النوض ما قدرتش قال لي عايز كيف جاك جي مال دور سي هذاك مال كي سميتو جا دار لي دي موفمون تكنيك دي فليكسيون دو جامب اكستنسيون فليكسيون قال لي صافي سيتي اون هيرني ديسكال ديك الساعه عيطوا للطبيب وجيتي بري اون اورجونس لسميتو après le scanner il s'est avéré que c'est une hernie discale notoire et flagrante fallait opérer ديك الساعه كان خصك تدير le lendemain d'intervention الحمد لله كل شيء داز مزيان لا غترجع لعبتي من بعد Non, ça fait, j'ai arrêté. Parce que le neurochirurgien, le chirurgien, il dit adieu le foot. Mais de m'afsir li الظاهرة, le phénomène, l'hernie discale, les allants et les aboutissants d'Yala. Et donc, il dit voilà. La décision, c'est que suite aux efforts énormes, des efforts physiques énormes, que tu dois arrêter. Donc انت لعبتي في اتحاد الشرطه قبل من جمعيه الحليب قبل من جمعيه الحليب كان اتحاد الشرطه اكزاكتومون اتحاد الشرطه سي كان ماشي اكراه مش بو با appeler ça comme ça une contrainte non c'était داخله في المسار المهني ديالك دونك بعد ما كانت عندي طموحات باش نلعب لا كوب دافريك في الرجاء وديك المسائل طاح ان ميساج من الاداره باش نلتحق باليكيب ديال الشرطه ديال الاداره. شكون اللي كان رئيس اتحاد الشرطه هذيك الساعه فكرنا؟ كان السي حسن الصفراوي الله يذكره بخير كان هو الرئيس المنتدب. كان المدير العام ديك الساعه الجنرال عبد العزيز الله يرحمه الله يرحمه. دونك اللي كنا كنشوفو بزاف هو السي حسن الصفراوي سلمات الشرقاوي حتى هو وسلمات الشرقاوي بيان سور هو رئيس ديال الوسيطيه وسي سلمات الشرقاوي كان معنا في اليو اس بي كان معنا بزاف وسي محمد خيار والسي عبد الحق باسو
والسي حسن الصفريوي وبيان سور سي المهدي الشرقاوي. كان هذاك اومني بريزون اومني بريزون. لعب معك ديك الساعه في اتحاد الشرطه حتى السوادي عبد الحق؟ كان معايا السوادي، كان معايا الكانا، كان معايا اللوماري، كان معايا بصيله ديال سيدي قاسم، كان معايا حديوه ديال سيدي قاسم، كان معايا ديال الناظور بن خده ديال الوداد مزيانه ديال الوداد. كان معنا حجيب ديال الكوكاب وديال اتحاد الشرطه. كان معايا ديدي ديال المكناس، كان معايا حسين ديال المكناس. دونك كانت اون ايكيب، كانت مجموعه زوينه، واللي كنا كنطمحوا باش نطلعوا كانت واحد القيد غادي تطلع اكزاكتومون ياك. بحكم المجموعه اللي كانت كتكون منها الفريق، وبحكم التاريخ ديال شاك اليمون، دونك كان في الامكان اننا نديروا احسن ونطلعوا بليكيب. شحال لعبتي في اتحاد الشرطه؟ اون تو اي بور تو 3 ans باسكو، ولكن ما تاقلمتش، ما تادابتيش مزيان بحكم لا نافيت اللي كنت كندير هذه الدار البيضاء والرباط. باسكو الاخوان كلهم تقريبا 95% كانوا في الاقامه تماك، كانوا ساكنين على حساب الفرقه وكياكلوا على حساب الفرقه. شوز كو جي ديكليني او ديبار معاهم باسكو بقيت كندير لا نافيت. اي دونك pour des raisons personnelles je me suis retiré داك الشيء. العام الاخر اتصل بي السي الحاج عبد اللطيف العسكي الله يرحمه، وغادي نقولوها على باش نمشي نقولوها في الحلقه المقبله. انتظرونا اعزائي في الحلقه القادمه. اشكركم والى اللقاء.